السلام عليكم شباب، ايه الاخبار؟ معاكم كابتن حسام. كل سنه وانتم طيبين ورمضان كريم. دخلنا على رمضان والاسئله هتبدا بتاعت اتمرن امتى يا كوتش واتمرن ازاي في رمضان. انا هقول لك تعمل ايه. يلا بينا. عندك 3 اوقات في رمضان، نقسمهم ل3 اوقات نقدر نتمرن فيهم. اول وقت فيهم هو قبل الفطار. لو انت ما بتعملش مجهود قبل الفطار وبتكون شارب ميه كويس من بالليل واخد نسبه الميه بتاعتك، فبالتالي عندك العضلات لسه فيها نسبه ميه كويسه عشان ما عملتش مجهود، وكمان مخازن الجلايكوجين عندك لسه فيها نسبه برضو بس مش كتيره، تقدر تتمرن بس بشده قليله. الوقت التاني هو انك ممكن تكسر صيامك بتمر وتشرب ميه، تروح تتمرن وترجع تفطر بعد كده، وده برضو هيكون شدة تمرينك فيه قليلة. افضل وقت بقى واخرهم وهو بعد الفطار بحوالي ساعتين، هو انك بتفطر وبتكون صليت وتبدا تروح تتمرن، تكون هضمت وفي نفس الوقت بقى عندك طاقه عشان كلت، وبرده بتكون شربت ميه كويس، فبالتالي هيكون الافضل ليك الوقت ده. وانت برده على حسب ظروفك واسلوب حياتك، لو ما تقدرش تتمرن بعد الفطار وما عندكش وقت غير قبل الفطار، اتمرن قبل الفطار، بس خلي بالك شدة تمرينك تكون قليلة عشان ما يحصلش اي اصابات. فلو ظروفك سامحه انك تتمرن بعد الفطار يبقى بلاش قبل الفطار، وخليك بعد الفطار بنفس الطريقه ديت، هيبقى افضل ليك بكتير. وايا كان هتتمرن قبل الفطار ولا بعد الفطار، خلي شده تمرينك قليله، بلاش شده التمرين تكون عاليه. انت مش بتجهز لاولمبيا يا وحش، انت كده كده داخل رمضان، عايز تحافظ على اللي عملته قبل رمضان، ايا كان انت بتخس او حتى بتبني عضلات، فتطلع من رمضان باقل خسائر احسن ما تخسر كتير او تخسر عضلات او حتى تزيد دهون. فما تنساش ان رمضان شهر عباده مش شهر تمرين بس يعني. بس كده. لو عندك اي سؤال تاني عن رمضان والتمرين والتغذيه اكتب لي في الكومنتات، ولو مش تابعني تابعني عشان ما افتكش كتير. سلام.